السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بحضراتكم. النهارده معانا درس جديد وفكرة ديكورية جديدة. النهارده إن شاء الله يا جماعة نتعلم مع بعض إزاي نعمل جنب النسيج مع السنسل. طبعا جنب النسيج يا جماعة زي ما انتم شايفين عارفين إن إحنا عملناه أكتر من مرة، لكن النهارده هنعمله بطريقة مختلفة، عن المرات اللي فاتت، وهنعمل معاه ستنسل. نشرح لكم إزاي تعمل ستنسل مع جنب النسيج. طبعا الديكور ده كنا نشرناه على المنتدى يا جماعة، لو المتابعين معانا عارفين نشرنا الصورة بتاعته على المنتدى، وهنخليها إن شاء الله الصورة المصغرة بتاعت الفيديو علشان تبقوا عارفين ان ده الفيديو اللي احنا نوهنا ان احنا هنعمله. يعني في البدايه زي ما حضراتكم شايفين احنا معانا قطعه كرتون 25 سم، تمام، في 15 سم. دي يا جماعه قطعه كرتون اللي احنا هنعمل بها النسيج. لكن طبعا قبل ما نعمل النسيج في البدايه هنعمل اول خطوه في الديكور بتاعنا. طبعا يا جماعه اللزق ده هو الجدار بتاعنا، الجدار هنشتغل عليه. خلينا مساحه كبيره اهي علشان الناس تبقى واضحه قدامها كل حاجه. هنبدا من بدايه الجدار يا جماعه، نص الجدار مثلا زي ما انتم شايفين من هنا كده مثلا. هنبدا باستخدام الطباشير، ده طباشير طب اهو، تمام. هنبدا ناخد خط زي ما حضراتكم شايفين على شكل حرف اس، نص حرف الاس هنا والنص الثاني تحت. انا شغال بالطباشير ليه يا جماعه؟ الهدف من الشغل بالطباشير علشان لو غلط ما طلعش معاك الشكل اللي انت عملته اول مره حلو، ممكن تمسح اللي انت عملته وتشتغل من تاني، مش لازم يطلع معاك من اول مره. انا شغال في المهنه يعني ليا زمن، لكن بغلط وبمسح. دي فائده الطباشير في الشغل يعني. هنبدا نكمل بالطريقه دي. عملنا حرف الاس بتاعنا، طبعا عايزين نغيره، عايزين نضيف، عايزين على حسب الرغبه. الخطوه اللي جايه باستخدام لزق 2 سم زي ما انتم شايفين، ده لزق 2 سم مخصص لعمل الديكور. هبدا المساحه اللي انا عملتها يا جماعه بالطباشير هبدا امشي عليها باللزق 2 سم بتاعي. الخطوه اللي جايه باستخدام الكرتونه، قطعه الكرتون اللي هي 25 سم 15 سم، هي دي قطعه كرتون. هبدا من اي مكان في الجنب. انا يا جماعه هبدا من زاويه الجدار، تمام. دي زاويه الجدار عندي اللي هي دي، تمام، اهي زاويه الجدار. هبدا اثبت قطعه الكرتون بالشكل ده، تمام، باستخدام نفس الطباشير اللي انا كنت شغال بيه، هو ده الطباشير. هبدا اخطط من كل اتجاه، تمام كده. التانية يا جماعة هثبتها كده، أو أحاول أخلي المساحة هنا مساوية للمساحة الناحية التانية. هبدأ أعمل الخطوط بتاعتي. طبعا يا جماعه زي ما حضراتكم شايفين بعد ما انهينا مرحله التخطيط بشكل كامل، ده شكل الضفيره اللي احنا خططناه. نخطط براحتنا طبعا علشان الدقه مطلوبه يعني في الديكور ده. الخطوه اللي جايه باستخدام اللزق ال 1 سم زي ما حضراتكم شايفين، ده لزق 1 سم يا جماعه. هبدا الزق اللزق بتاعي على الخطوط اللي انا عملتها. اللزق بتاعي هيكون من داخل الخطوط مش من الخارج، هيكون من الداخل. ليه من الداخل يا جماعه؟ عشان لما ادهن الدهان بتاع الخطوه اللي جايه يختفي الخط الازرق اللي انا عملته. بعد ما لزقنا طبعا اللزق بالطول زي ما حضراتكم شايفين، الخطوه اللي جايه باستخدام الكتر ان نفرغ الاشكال اللي هي جايه في اللزق بالعرض. يعني دي مثلا جايه بالعرض كده، تمام. فهنيجي عند اللي جايه بالعرض وهنبدا نفرغها ونشيلها كده. الثانيه اللي تحت نفس الحكايه.
طبعا يا جماعه بعد ما خلصنا اول خط ولزقناه زي ما انتم شايفين بشكل كامل، تمام. الخط الثاني هنلزقه بمنتهى السهوله باستخدام اللزق بتاعنا. هنبدا نلزق الخط بتاعنا من الداخل من جوه الخط، يعني من جوه الطباشير زي ما نوهنا. طبعا ننزل بنفس الطريقه كده، طريقه سهله. طبعا يا جماعه بعد ما خلصنا التخطيط بشكل كامل ظهر معانا شكل النسيج او شكل الضفيره الجميل زي ما انتم شايفين. هنبدا الخطوه الجايه هندهن باللون النبيتي. طبعا ده اللون اللي انا نزلته بالصوره، تمام. احنا هنشطب الجدار بتاعنا نفس الالوان اللي احنا نزلناها في الصوره على المنتدى باستخدام روله الدهان، سواء روله كبيره او صغيره، تمام. هتبدا استخدام نبيت ده يا جماعه، نبيت اسمه 3 سبعات، تمام، من شركه باكين. نبيتي جاهز، سعر اقتصادي جدا، النتائج بتاعته مزينه، لكن يظل عندك نقطة انك انت محتاج تدي واجه ورنيش او واجهين بعد انتهاء الشغل بتاعك بالكامل، لان النتيجة بتاعته بتكون افضل، يعني لان ده مطفي فالورنيش بحافظ عليه. هنبدأ ندهن طبعا بمنتهى السهولة. طبعا يا جماعه بعد ما نحن الجدار بتاعنا بشكل كامل او المساحه اللي احنا عاملينها، الخطوه اللي جايه معانا المربع اللي هنا الصغير، تمام. زي ما انتم شايفين المربعات الصغيره كلها دي هنبدا ندهنها باللون الاسود. هي متحدده وجاهزه، كل اللي عليك انك انت باستخدام الفرشه صغيره هتبدا تدهن المربع بتاعك باللون الاسود. طبعا يا جماعه الناس اللي بتسال عن الادوات اللي انا شغال بيها او الخامات، انا شغال ببلاستيك مطفي. البلاستيك النبيتي اللي يعني شرحت لحضراتكم النوعيه بتاعته والشركه بتاعته، ده بلاستيك مطفي. البلاستيك اللي انا بلون بيه ده بلاستيك مطفي. ما عندكش اي مشاكل لو حبيت تشتغل ببلاستيك لامع او نص لامع او ربع لامع، ده حسب الرغبه، حسب شخص مستريح لنوع الدهان يعني، تمام. لكن طبعا لو اشتغلت بنفس النوع المطفي اللي انا شغال بيه، يستحسن انك انت تدهن وجه ورنيش زجاجي او ورنيش مائي بعد الفينش، يعني بعد ما تخلص الجدار بتاعك بتدهن وجه الورنيش. هنبدا نكمل اللون الاسود بتاعنا بشكل كامل. يا جماعه بعد ما خلصنا المربعات الاسود بتاعتنا بشكل كامل، هنبدا نشيل اللزق بتاعنا علشان نشوف الشكل النهائي للديكور بتاعنا. نبدا نشيل اللزق ده، تمام كده. مع شكل الضفيره زي ما انتم شايفين، الشكل الجميل جدا للضفيره المميز بالطريقه اللي عملناها النهارده. طبعا لو حضرتك عايز تكتفي بالشكل ده، عملت الحرف الاس بتاعك ورسمت جوه الضفيره لو انتهى، تمام، ما فيش اي مشاكل. لو عايز تضيف اللمسه الاخيره اللي هي السنسل بتاعتنا، تمام، عشان كده نبقى عطينا الدرس كامل، عملنا الدرس على بعضه، يعني ما فيش عندك اي مشاكل. السنسل يا جماعه طبعا طريقته سهله جدا وبسيطه جدا، ما فيش اي تعقيد. كل الحكايه محتاج تدريب شويه، محتاج انك تدرب ايدك، ومحتاج يكون معاك الفرشه المناسبه. طبعا دي فرشه عاديه جدا يا معلم انا شغال بيها، بس اهم حاجه يكون السن بتاعها مدبب فقط لا غير. محتاج فرشه ناعمه سنها مدبب، اي ماركه تعجبك، مش لازم فرشه غاليه يعني. ومعايا لون اسود سواء مطفي او لامع. هبدا من بدايه الجنب كده من تحت. الفرش طبعا يا جماعه السنسل الاشكال بتاعته كتير، تمام. فانا هبدا هنا مثلا بدايه الجنب كده وهرسم حاجه كده عباره عن ورق، تمام كده. ابدا الونها، هرسم فرع، هاخد فرع من هنا كده مثلا بالشكل ده. طبعا يا جماعه البلاستيك بقطع عندي لان دي الارضيه دي بلاستيك مطفي، يا دوب واخده سكينه واحده مثلا معجون، فعشان كده البلاستيك بقطع. هعمل جواها اشكال زي ما شايف كده، تمام. هاخد منها شكل ثاني كده مثلا. هو كده السنس يا جماعه عباره عن لمسات، عباره عن كيرفات دورانات، بتطلع معاك الشكل الجمالي بتاع السنس.
هبدأ هنا كده مثلا، هعمل الشكل اللي حضراتكم شايفينه. هبدأ هنا اخد ورقة مثلا، طبعا يا جماعه في ملحوظه، لو مش هتعرف ترسم الستنسل باي شكل من الاشكال زي ما انا برسم كده مباشره بايدك، تقدر باستخدام الطباشير اللي اشتغلنا بيه في البدايه تخطط شكل الستنسل اللي انت عايزه. هتمسك الموبايل كده في ايدك وتبص في الشكل مثلا اللي انا رسمه ده، هتخططه الاول بالطباشير في بدايه كمبتدئ، يعني هتخطط الشكل بالطباشير، بعد كده هترسمه بايدك. لكن لما توصل لمرحله الاحتراف ان شاء الله هتعمل اشكال الستنسل لوحدك وهتبدع في الستنسل، وهتلاقي ان الحكايه مش صعبه خالص، بالعكس تلاقي الحكايه بسيطه جدا. طبعا يا جماعه ده الشكل النهائي للديكور بتاعنا، زي ما حضراتكم شايفين عملنا ديكور النسيجه والضفيره، رسمنا عليه سنسل بمنتهى السهوله من غير اي تعقيد. هيطلع الشكل النهائي بتاعنا شكل جميل جدا تمام، وشكل ينفع، ده شكل جامعي ينفع للصالون او غرف الجلوس يعني. لو عجبكم الديكور يا جماعه ما تنسوش تعملوا لنا لايك، ما تبخلوش علينا بلايك وشير عشان كل الناس تستفيد. لو ما اشتركتوش في القناه اشتركوا في القناه، فعلوا زر الجرس. اشوفكم على خير ان شاء الله في دروس قادمه وافكار قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.